دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحتكم لاباس؟ كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. البنات، جبت لكم واحد الوصفة ديال الكيك، الوليدات ديالكم يديوه مع المدرسة او ال goûter ولا الفطور، كيجيو رائعين، كيطلعوا بثمن اقتصادي. غنبدا معكم وغتشوفوا طريقه سهلة وكيجيو زوينين ان شاء الله. البنات، دابا عندي هنايا جوج بيضات وقبصه تاع الملح. غندير البنات كلشي في خطره وحده، ما غندير لا batteur ولا عجانه. عندي هنا البنات نص كاس ما عامرش ديال، انا نخدم معكم كاس العنبه، نص كاس ما عامرش تاع الزيت، وغادي ندير نص كاس حتى هو ديال الحليب. غنعبر بكاس العنبه البنات. قلت لكم نص كاس ما عامرش ديال الزيت باش تعقلوا ولا الولاد، راه حيت قال لي واحد الولد مسكين، قال لي: علاش اخالتي ما كتقوليش هنا في commentaire؟ علاش ما كتقوليش الاولاد؟ حتى الاولاد راه مولوعين بالطياب. من هذا المنبر كنحييك اوليدي. البنات والولاد والخوت وكل شيء، المهم اللي كيتفرج فيا، ها هما المقادير: نص كاس كما قلت لكم ديال الحليب، واحد شوية ديال الخل. كما شفتوا، الخل البنات هو اللي كيجي يخليها مفشفشه، كتجي زوينه. وعندي vanille حتى هي. دابا غنعبر نص كاس ديال السنيده حتى هو. غنخدمو غير بنص كاس، نص كاس الا الزيت اللي غادي نديرو كاس، نص كاس شوية معامرش باش ما تزيناش ميدمه. صافي، وغنخدمو المقادير كاملين في خطره كما قلت لكم. من نخلط المقادير كاملين غنبدا نعبر معكم الطحين باش تجيكم مقادير مقادين، باش بلا ما تعرفوش، حيت كاين اللي كيقول لك ما عرفناش المقدار تاع الطحين. انا راه كندير الطحين بلا عبار، ولكن معكم نتوما غنعبروا. درت هنا كاس كما قلت لكم ديال العنبه وجوج خمارات من فئة 7 غرام حتى هما. صافي، ونغربل الطحين. وعندي مغربل، ولكن الكيك كيبغي الطحين يتغربل فوق المقادير. صافي، ونخلط، ندخل هاد الكاس ونشوف شحال غيخصني باش نوريكم، باش تجيكم المقادير كما قلت لكم بحال اللي كندير انا. خصني واحد نص كاس، كتهز راه ما كتهزش بزاف ديال الطحين، نص كاس، نص كاس تاع الطحين اللي تهز، غتكون هزت ليا كاس ونص. صافي، غنكتفي بهاد الطحين كاس ونص، راه ساهله وما كتهزش المقادير كما قلت لكم بزاف، ما تكونش خفيفة بزاف وما تكونش ثاني ثقيلة. كتبغي كيكة بحال هكا، ديري هكا بحال هكا، كتكون القوام ديالها ما خفيف ما ثقيل، باش كتجي كما بغيتيها. صافي، ها هي تخلطت معنا الكيك كما قلت لكم، بلا طراب يدوي بلا عجانه، غير بال fouet. ها حيت كاين الناس اللي ما عندهمش طراب، ما عندهمش العجانه، يخلطوا غير بمعلقه، تخلطي بها كيكة. لا بغات تطلع راه تطلع بمعلقه تخلطي تطلع. شحال هادي كان شي طراب ولا كان شي، راه من قوى داكشي نادم ولا ما يصاوبوا. صافي البنات، عندي هاد المولات شفتوهم هكا صغيورين، ولا بغيتو ديروا نتوما غير الكاب كيك دوك الصغار ديروهم. المهم هاد المقادير راه كندير بهم انا كاب كيك، كندير بهم هاد mini cake. كناخذ العبار اللي غادي نديرهم فيهم كاملين باش يجوني مقادين، كناخذ العبار قد هكا، وانتم بغيتو ديروا معايا ديروه. صافي، باش يجوني مقادين خصني ناخذ عبار واحد، ما ندير bol ما عامرش باش تعطيني قياس واحد. صافي، نعمر المولات البنات وغنديرها في الفران ان شاء الله، ونتلاقى معكم باش تشوفوا الشكل النهائي ديالها ان شاء الله. البنات، هما الكيكات من بعد ما طابوا هما باقيين سخانين، حيدتهم من ال moule، بقاو لي هادو. شوفوا كيفاش راه دغيا كيتحيدوا، حيت كنكون داهنه بشوية الزبدة، وكلشي كيفاش كيوليو زوينين البنات. هاد المولات راه بجوج دراهم. 2 دراهم خديتهم من وحده. زوينين، ديرهم هكا لوليداتكم. يكون عندك حتى اكثر، انا خديت غير 12. البنات، دابا غنوريكم كيفاش غادي نزوقهم ان شاء الله. الناس، عندي هاد الفاني كيما شفتوا، ما تعرفوا الوليدات كيبغيو بحال هكايا، كيعجبهم يكونوا فيهم الالوان وداك الشيء. زوينين هادو، خديتهم، كنت خديتهم نيت على قبلهم ب5 دراهم boîte. راه فيها تبارك الله من عند دوك اللي كيكون عندهم داكشي ديال الحلوى. هما اللي غادي نزوق بهم ان شاء الله. شوية الشكلاط. دابا غادي نهز هكا كيكة وغنديرها على هاد الوجه بحال هكا باش تجيني دايرة كما كتشوفوا، وفي نفس الوقت غنديرها هنا. شوفوا كيفاش كتجي. هذا الاصفر غندير دابا، ماشي الاصفر، هذاك orange. صافي، ونهزها وغندير هذه، نشوفوا كيفاش كتجي. دابا غندير الاصفر حتى هو. اللوينات اللي عندكم ديروا، غير لا بغيتو ديروا غير داك سميتو ال vermicelle حتى هو تقدروا ديروه، اللي عندكم متوفر. انا عجبني هذا وبغيت ندير شي شكيلات منه، كيجي زوين، كيجي عاطي المنظر. كما شفتوا المنظر كيجي زوين. البنات، نكملهم ان شاء الله ونتلاقى معكم. الشكل النهائي ديال mini cake كما قلت لكم، زدت عليه غير ديك الكريكيعات من الوسط. بغيتو ديروهم ديروهم، بغيتو ما ديروهمش ما ديروهمش. اكتفيت بهم انا، كيجيو زوينين هكا المنظر ديالهم كما كتشوفوا. وجربوهم البنات، ما غاديش تندموا عليهم ان شاء الله. ونقطع معكم وحده وغتشوفوها كيفاش كتجي من الداخل. الناس، غنقطع معكم وحيده باش تشوفوها كيفاش كتجي من الداخل. كتجي رائعة وهشيشه كما قلت لكم، ما فيهاش المقادير بزاف. وشوفوا كيفاش كتجي، ها شوف شوفوا.